السلام عليكم ورحمة الله، خوتي خواتاتي، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. قبل ما نبداو هاد la vidéo، ما تنساوش الصلاة والسلام على رسول الله. نحكي لكم عفسة صرات لي، وان شاء الله نتمنى حتى واحد ما تصرالو. شوفوا الحادثة اللي صارت مع هذا المغترب الجزائري في فرنسا، وهاد la vidéo صورها البارح ثلاثاء 17 فيفري 2026. هذا خونا كان يخدم livreur تاع les colis، وقبل يومين الحادثة اللي صارت له، عيط له صاحبه يخدم معاه، قال له مرتي حوزتني من الدار وما عنديش وين نبات، الى نجي نبات عندك. خونا هذا دار فيه الثقة وفتح له دارو، قال لك مادام يخدم معايا وكامل معليش نجيبو. ايا كي جابو يبات عنده، شوفوا كيفاش قلب له حياته في ليلة واحده. مع العلم هذا خونا درك راهو خارج من فرنسا وراهو رايح لاسبانيا وما راحش يزيد يولي لفرنسا، وهذا الشيء كامل على جال الثقة اللي دارها في صاحبه هذاك. حبيتوا تعرفوا خوتي واش صرالو، تبعوا la vidéo تفهموا. نحكي لكم عفسة صرات لي، وان شاء الله نتمنى حتى واحد ما تصرالو. هاي الحكاية تاعي بدات لو البارح يا خويا، مريح في الدار انتي، عيط لي واحد خدام معايا، انا نخدم livraison تاع les colis. عيط لي واحد يخدم معايا، قال لي هو مزوج بالفاتحة، قال لي مرتي حوستني من الدار منا. انا قبل ما ينطق قلت له ارواح، قلت له ارواح تبات. جبتو يبات، طيبت له، تعشى bien، بصح ما خصاتو. رقدنا، نضنا انتيك bien. انا رايح نجبد دراهم، شافني من جبت دراهمي. هيا من بعد كي كنا هابطين قال لي يا خو انا ما عنديش ال moto تاعي، قال لي parce que راهو البرد وما عنديش les gants. قال لي روحو في المترو. هيا احنا في المترو، هو راح من جهة وانا رحت من جهة. قلت لا، رحت فيت واحد الشغل يا ربي 2 سوايع، même pas 2 سوايع. عاود وليت لقيت ال moto تاعو ماشي مكاريا تما. رحت سيت l'agent، حسبت لي سرقوها له ولا فاهم. سي جا عندي قال لي يا خويا ما شفناش منا من، وانا قاعد نعيط لهم مغلوق، خفت يكونوا كيفاش. جا عندي قرا ال moto فاهم عيانة. هيا طلعت لفوقها الدار huitième étage، لقيت الباب مكسر مخروبة. كان عندي PC 3400 اورو، تليفون، power bank، كسر لي تلفزيون، فسد لي الحالة. وانايا de base مع الاول كامل درت فيه خير، شغل غادني درت فيك خير، بعدين تعاود الدور عليا فاهم. ايا خلينا ما عليناش، هادي شغل عفسة صغيرة شوية. كي صرات هاد la casse باينة les agents عيطو la police. جاو la police قالوا لي تاع من c'est qui le propriétaire؟ قلت لهم c'est pas moi، قلت لهم c'est mon oncle، il m'a laissé ici en cas où il la squatte. قالوا لي non، il faut qu'il soit là، sinon on va blinder la porte، زعما يشمعوها. يا اختي ما كاش وراهو شمعوها يا خاوتي. نحط لكم التصاور اللي تشمعت الدار. هيا لقيت روحي à zéro بكابتي برا في باري، ما على باليش وين راني رايح، على جال واحد درت فيه خير غاضني، قال لي نجي نبات عندك. يا سما شفت بلي هاد العفايس في الغربة لازم ما ديرش confiance وواحد ما تولي له دارك خاوتي، قسما بالله غير عن تجربة. وهاد العفسة شغل vrai ضرتني، بصح معليش على كل حال. دوك انا كي كنت بحوايجي هكذاك رحت ركبت في رحت تاع les bus، l'arrêt تاع les bus، حركت البيس تاع بورتو حطني في بيلباو. بيلباو زدت حركت انا تاني، حركت انا ما عنديش دراهم خاوتي الله غالب، مازال ما كليتش. راني هابط لبرشلونة عند واحد صاحبي، والحمد لله على كل حال. وخوتي ما ديروش confiance malgré tout يخدم معاك ما على باليش. ايه استنى ما حكيت لكمش هادي، والمفاتح تاع ال moto تاعي كانوا في الدار، زاد الدليل ال moto تاع الشركة ماشي même pas تاعي. الشركة واش قالوا لي؟ قالوا لي amende 2400 اورو وتدخل معنا في شرع jugement. كيف فاهمين خوتي؟ تسمى والله غير وانا دوكا ما درت والو في راسي، جيت لاسبانيا وخليهم يديروا واش يحبوا، والحمد لله وحكموا طريق ربي، وربي هو الرزاق. و même هاد العفايس شغل ابتلاء، وشغل اي واحد يا اخو يحب وربي يبتليه في شهر تاع شعبان قبل رمضان. وان شاء الله يا خوتي رمضان مبارك وتصوموا بصحة والهنا، والسلام عليكم. شفتوا يا خوتي الثقة الزايدة واش دير. درك خونا هذا كان بنيتو دار فيه الخير، وراكو سمعتوا صاحبو هذاك ماشي الغاية تاعو السرقة برك، وإنما حب يدمر له حياته. وراكو سمعتوا خرب له الدار كامل، كسر له الباب ديالو. وزاد دالو PC يدير قرابة 100 مليون، يعني رجعوا نقطة الصفر بين ليلة وضحاها. شوفوا كيفاش كان بدارو بايت وكلش، حتى صاب روحو دارو مشمعة ومرمي في الزنقة. والضربة الكبيرة تاع la moto راكو سمعتو، قال لك ماشي ديالو تاع الشركة. درك خونا هذا دالو المفاتح وسرق له ال moto هذيك، والشركة هذيك دارت له قضية ورايحة تشارعو. خونا هذا ما لقاو بها وين، وشفتو كيفاش خلصت عليه 0 اورو، يعني ما عنده حتى دورو في جيبو. وانتم خاوتنا واش رايكم في الحكاية اللي صرات مع خونا هدايا؟ est-ce que كان نيه صح ولا صاحبه هذاك غار منه حب يخسر له حياته؟ خلوا لنا اراكم في التعليقات. هكذا خوتنا، اتهلاو في رواحتكم، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. الله يفارقنا بلا ذنوب، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.